الناس ديال مختبر القصبه والناس ديال قصبه الدراج على هذه الدعوه الكريمه، وكنشكركم جميعا جزيل الشكر. اساتذه الاجلاء اللي معنا. الشهاده ديالي في عيساو كواحد من حافظه الشيخ الكامل وعيساوي. لا الحمد لله، هذا فضلكم، انا غير اعتراف ديال. بالنسبه للاخوان ديالنا في القصبه عيساوه ما تيزايدش عليهم شي واحد اخر. حاليا القصبه هي اللي محافظه لنا على التراث العيساوي الاصلي. والله العظيم لا تقول هذه، وانا عن قناعه حق ان تنشوف الاختلاف اللي كاين عن سيدنا عيساوي هنا في مكناس اولا في المغرب كامل. حاليا دابا القصبه محافظه لنا على التراث كحضره كذكر. وبالنسبه للاخوان ديالنا في مكناس، سيدي عبد العالي مراد معنا، الفينالي اصلي ابا عن جد، سيدي مولاي ادريس، سيدي محمد المراد رحمه الله عليهم. والاخوان كتجربه عيساويه متواضعه كيف تعرفون الاخوان. سيدي سعيد الفتاحي معنا. انا تلميذ ديال سيدي عبد الديفوسي، تلميذ ديال مولاي ادريس مقداد رحمه الله عليه، تلميذ الحاج محمد بكرو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كما جرت العاده المقدمين والاشياخ يبتدئون بالفتحه ديال سيدي محمد بن عيسى. اللهم يا ربي بجاه من كل وسن يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وامتنا عن السنه والجماعه والشوق الى لقائك يا ذا الجلال والاكرام. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنشكر الجمعيه وهاد الناس ديال القصبه على هذا الجمع اللي هو جمع مبارك اللي حاضرين فيه جل المكناسيين العيساويين. وبغيت من هذا المنبر نرحم على المقدم بن عبد السلام اللي هو مقدم ديال القصبه رحمه الله عليه، والمقدم حاجي رحمه الله عليه، والله يرحم الشيخ ويجعل البركه في اللي بقاو. هذا النهار هذا بغينا نتواصل مع العيساويين، لانه سيدي محمد بن عيسى قال كل من قال انا عيساوي فهو عيساوي. هاد الناس كلهم عيساوه، وهاد الناس كبرنا معهم. الصلاه الحمد لله كلها عامره بعيساوه. بغيت نعرف الليله ديال المولد النبوي كيف كانت زمان على حسب ما عشنا مع الوالدين والاجداد ديالنا. كانت هي ليله العيد الكذابيه. علاش كانت تسمعي ليله العيد الكذابيه؟ لان ما كانتش كتدار الليله ديال العيد، كانت الليله قبل او الليله ديال الفراسه. الطقوس ديال الليله اللي حضرنا بها مع الاباء والاجداد ديالنا كانت عين وحشومه ان نطلبوا بالطبل والغطاء. وهذا المكناسيين هذا وواحد من الناس اللي هو مجالس معنا اللي هنا هو ولد الركب الفيلالي الاصيل اللي هو تخلى على الطيفه وتخلى. بغيت نفتحوا هذا النهار هذا هو عيساوي قح. سي جواد تفضل. يعرفوك جميع المكناسيين. السي سعيد الفتاحي كذلك هو ابن الطائفه. سيدي نشكروا ما نبقاوش نقولوا. سيدي هشام الله يخليه لنا بركه، حفيد آل الشيخ الكامل. ومن هذا المنبر كنقول بانه واحد من الناس الحفاظه على الصعيد المغربي. وهاد الحفاظه هادو اللي هما للاسف قلالين في مكناس. كما واحد النهار انه جلسنا بسيدي محمد بن عيسى النهار اللي تفتح، خرج هو واحد القصيده وحنا كنقولوا ذكرى عيساويه ديال خلق الشيخ. للاسف كاينين واحد جوج ولا ثلاثه ديال المقدمين اللي حافظينها للاسف.
نمروا. الدخله كانت بيا جاه محمد قدمنا، وكانوا فاس يقولوا العزيز ذو الجلال. حنا في مكناس يا جاه محمد قدمنا رسول الله، يا جاه محمد شفاعة يا حبيب الله. هذه الدخله الربانيه الصوفيه. بعدها هذا المقدم هذا اللي كان تيدخل وعلى يمينه وعلى شماله كبار الفقراء والدكاره والاشياخ، وكانت تهز الفاتحه، وكان داكشي كيمشي على السلم الاداري. كان المقدم، وكان المقدم كيعطي الفاتحه للنائب ديالو وكبير الدكاره الحاج بكر المسطاسي رحمه الله عليه، ورحمه الله على مولاي ادريس المقداد، وشيخي وعزيزي الحاج محجوب الله يرحمهم. ولا ننسوا جدي ووالدي ادريس المراد وجميع الاشياخ ونقيبنا والمزوار ديالنا بالهادي رحمه الله عليه، والله يجعل البركه في الباقي. كانت اسمح لي لا طولت عليك. كانت الليله عندها طقوس واحد ربانيه بوحدها. كانت تدخل اسيدي حيت تقرا الحزب ديال سبحان الدايم، وكنا كنشوفوا الماء والملحه. علاش كانت دار الماء وعلاش كانت دار الملحه؟ حنا غنزيدوا الاذكار اللي كانت دار انذاك. كانت يدار الخلق الشيخ، قبل منه الخلق ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على شفيعنا مولاي محمد وجميع اصحابه الافضل وزواج ولادو. يا غافل صلي على النبي محمد ولادو. كانت دار معظمها همه وحازها بن عيسى سلطاني. مولاي محمد في خلقه همام ومزيه. قوم شوف السر والكرايم العجيبه. زيد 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 زيد. بالاضافه الى الفتوحات اللي كانت تدار. شهر المولود هاد من غير خفيه. عيسى وراها توجد. العاده والعلوم قومان قويه، الجداليه والمجرد. وصحاب الشيخ جات من كل خليه، القبه تزورها وتسعد، وتزور التايك المخنصر واليه سيدي حمولي الموعد. ابن عيسى وقاعد القاربيه غاره يا سيدي محمد. هاد الناس هادو راه كانوا علماء وكانوا حفظة القرآن، لأنه خصنا نقبطوا الكلمة ونشرحوها. ناس شحال من واحد تيقول لك هذا الكلام هذا، لا ما غاديش نكون بحال الحاج دريس رحمة الله عليه، لأنه كان فقيه. كان تيحدث الناس كيفاش غادي يجي هذا السيد هذا وغادي يقول لك الغلو. راه كل كلمة عندها الأبعاد ديالها وعندها الشرح ديالها. نسموه باش ما نمشيوش. كان تمر الذكر كان تيكون بالسلم الاداري كما درتو اليوم. وعجبتوني بواحد القضيه انه بدينا من حفلات ال الشيخ الكابر الاكبر سنا، وكان كيبدا الذكر في الخاطر. كل حاجه عندها بلاصه. تنبداو مثلا بقصيده يا محمد يا راحه الارواح صلى الله عليك يا ماهي. كاين الذكر ديال الوسط. هاد الناس اللي ما بقاش تعرف هاد الشيء، سيدي هشام راه كيعرف هاد الشيء هذا. كاين الذكر الاول وكاين الذكر الوسط وكاين الذكر باش نختمو نزيدو. نقولوا الدرقاويه هي ما سميتهاش الدرقاويه، هي سميتها شميشه، وهي عاد تحدثات. كان الذكر وموراها كنقولوا واحد الكلمه الربابن الرباني. ما كانش حدون كان ديال المعلمه كان تيدار، وجا من مدينه فاس لمدينه مكناس. الربابن كانوا تيداروا فتوحات ديال الرباني. للاسف اللي ما بقاوش جل المعظم ديال الفتوحات ديال الربابن ما بقاوش يتاداو. كنمروا مور كيدار الرباني كينوضوا الفراسه. هاد الفرجه اللي كان انه كانوا ديال مور الذكر العيساوي كان عندهم قصائد ديالهم. مثلا كان تينوض تيطلع كي فوق شي منبر وكيبدا دوك الذكر ولا القصائد كلها تي عندهم. قال الحاج احمد الغرابلي طويل الظفار مثلا كانوا تيضحكوا. كان هذا تينوض السبوعه والمجرد. كتنوض واحد الفرجه ديال السبوعه واللبيات. الفرجه ليس لها مثيل للاسف. ما بقاتش هاد الظاهره هذه، بقات عند سيدنا شحيم سيدي عيسى وكيداوي اللي معلوم. شحيم هما اللي المزالين. نختم بالليله بالمجرد
المجرد اللي قبل المجرد كتكون الحضره. كانت الحضره زمان كانوا 7 ولا 8 ولا 9 ديال الفتوحات، والفتوح اللي كيديروا هذا المقدم ما كيديروش هذا المقدم، وكنختبوا من المجرد. ظاهره اللي قال لي عليها الوالد اللي ما شفتهاش وما عيشتهاش واللي مازال في كل ميلود كنشوفها بين عينيا. كانت الطائفه ديال القصبه بحيث تكون هابطه من القصبه، ولا الطائفه ديال الركب الفيلادي، او لا الطائفه ديال الكوش ديال تيزيمي. كان تيجيو المقدم بالفقره ديالو كيتلاقاو العلامات كيتسايلوا بالعلامات، هذيك تحيه والاخرين تحيه، وكانوا تيقولوا الله يسقي شي من شي. هي كما كنقولوا السنه مسناويه والمحبه عيساويه والورد ناصري. هاد البدعه اللي ما نجمنيش نقولها، ولكن اضطريتوني باش غادي نقولها. يعني راه تخلينا نضرب ما نسمعوا حتى شي واحد بعدا. مرحبا. واللي بغى شي سؤال يطرحوا عليا انا موجود. خصنا نحاربوا وقيلا وسمحوا لي عليها. هذا الشيء اللي ولا اسمح لي على هذه الكلمه ديال قشاش من خلف الله. خص الطريقه تبقى في الاصل ديالها. الله يجازيكم بخير. حنا ماشي ديال الملوك. واي واحد راه هو عيساوي هنايا وسبق لي انه شاف عيساوي فيها الملوك. لا، الله يجازيكم بخير. ومن هذا المنبر كندعي انه ماشي مشكل انه تفرجوا في هذا الشيء الملوك، ولكن الحفاظ على الاصاله. وتبارك الله عليكم. رسول الله وكله وصحبه ومن والاه. اولا كنعترض على رباء الصوت لانني كنمر بمرحله النقاهه والشيء فضيلة السي رشيد. وشكرا لجمعيه القصبه، شكرا لكل من ساهم وكل غيورين على هذا خليني نقول الفن، لان الطريقه العيساويه تنقسم الى شقين كيعرف الجميع: الشق الموسيقي والشق الفني والشق الصوفي. وهذا اللي عطاه الاشعاع لا في العالم العربي ولا في امريكا وفرنسا ومجموعه ديال الدول. غادي نبدا الكلمه ديالي اولا بواحد الثقافه جميله في الطريقه العيساويه، وهي ثقافه التسليم. وهنا كنحيي الفقراء او المقدمين اللي باقيين محافظين على هذا العرف وهذا الاخلاق وهذا السمو اللي كاين في الفن العيساوي. ثقافه التسليم اللي الان للاسف انها بدات كتندثر مجموعه ديال الفرق، ومن هنا كنادي على اننا نفكر جميعا لاعاده الخصوصيات للطريقه العيساويه. الطريقه العيساويه ماشي هي اللوان في الجلال وماشي هما البلاغي، بل هي ثقافه فيها مجموعه ديال المتميزات، مجموعه الاشياء الرائعه والراقيه، لا على مستوى السلوك اليومي ولا على مستوى تعامل الافراد والفقراء بيناتهم. وكيف كيقولوا في عيسى الفقراء خوت. فكنتمنى ان الله سبحانه وتعالى يجمع شمل هاد الممارسين ماشي غير في عيساويت في كل الفنون في هذه المدينه الحبيبه. وشكرا للجمعيه اللي فكرات في هذا المجال انها تخصص له الندوه، وما احوجنا ان المجموعه ديال الندوات، لان عيساويت ما خداتش حقها لا على مستوى التعريف بها ولا على مستوى التنقيب فيها ولا على مستوى قبيله في المداخله ديال الاستاذ جنى الاعلام والطريقه العيساويه، لان الظاهره ما كنحبش انا هذا المصطلح في عيساويت. للاسف ان عيساويت دائما فاش كنهضروا عليها كنهضروا على طقوس الليله. عيساويت طقوس الليله كل شيء الان كيعرفها دخلها والخرجها، لكن في البرامج او الاعلام يجب نتكلموا على الخصوصيات ديال الفن العيساوي والتعريف به. وكذلك المولد النبوي اللي كان في الكناس للاسف كان كيتضرب به المثل، وماشي غير الفرق العيساويه المكنسيه اللي كانت كتشارك، بل المغرب كامل كان كيحج. للاسف الان كاين معارضه ضد الرجوع للاصل ودخول الفرق. كانوا الفرق ديال فاس كلهم كيشاركوا، كانوا الناس ديال سنا كلهم كيجيو من الليله ديال الميلود اللي كيديروا فيها موسم الشموع، كيجيو يحجوا لمدينه مكناس
الطائفه الملكيه اللي كانت دائما بحضور قوي في مكناس. كنتمنى اننا وهذا الشيء ما يمكنناش يتحقق الا ما حطيناش اليد في اليد كمهتمين وكباحثين وكعشاق لهذا الفن او محبين فيه. فحان الوقت اننا نجلسوا الارض ونفكروا بصوت عالي ونقولوا اجي نخدموا طريقتنا العيساويه، لان من خلال تايساويت ومن خلال واحد المجموعه الاشكال الابداعيه في وطننا الحبيب ومدينه مكناس على الخصوص قادرين نحققوا العالميه. لكن خليونا نقولوا بان تايساويت راها من الخصوصيات المكناسيه ويجب الاهتمام بها ويجب اعاده النظر في التعامل معها. وهنا كنتوجه التحيه لكل الناس اللي باقيين كيناضلوا من اجل هذه الطريقه. التايساويت راه ماشي فولكلور، هي طريقه، لكن للاسف الان كنشوف ان مجموعه الفرق جروهم المهرجانات وجروهم واحد التلفزيون بالشكل الفولكلوري كيوظف التايساويت، لان انا ضد الطريقه اللي تجيب فرقه فيها 12 الناس ولا 13 الناس يطلعوا ويديروا الدرقاويه ولا يديروا الكرا ولا يهبطوا في حالتهم. هذه ماشي هي تايساويت، هذا الجانب الفني بوحده والطريقه بوحدها. كنتمنى انني انا ما نقول حتى شي حاجه ما كنتش غادي نتدخل. شكرا لكم على الضيافه ونتمنى التوفيق لكل الممارسين السعداء. ياب شي حاجه كبيره، وداك التهيئ اللي كنا كنهيئ المراه كتفكر كتوجد كتلقى القصبه فيها واحد الرواج كبير. كلشي فرحان ان كاين عيساوه، كلشي فرحان لان كانت الدابليره قبل ما الخرجه. في الخرجه شكون اللي كينظم الطائفه؟ البيات اللي كيكونوا القدام كانوا فقراء كيتحيروا بالحفا. البيات كتهز البغاغي تركبهم الى شي حد تتنظم، الا شافت الصف ماشي هو هذاك كتنهر غير نهره كتقاد الطائفه. فهمتي؟ هذا هو التدخل اللي بغيت نقول على المراه في عيسى والمراه العيساويه. وتيسرنا اننا نكونوا عيساوه ومرحبا بعيساوه كاملين. وسمحوا لي هذا التدخل بسيط. تما كانت الانطلاقه كنطلقوا وكنمشيو حتى للشيخ الكبير تنوقفوا تنضربوا سراك على رجلينا غير يمشي هكاك، كاين اللي بالحفا كاين اللي بسميتو، ونوصلوا للباب منصور العلج عاد كنكملوا الطريق للشيخ الكبير. كانوا جوج ديال التراث اللي ما بقاوش في القصبه بحال بداو تيباطروا، كان عيساوه كانوا التوات، وكانوا المعلمين الرقيقيه في القصبه والدوزان ديالهم وكل شيء. كتجي كتبغي تكري غير تربوكه تحطو يد المعراز. انا ديك الوقت ما كاين لا كارت لا والو، تعطي يد المعراز واش نهار اللي ترد يد المعراز تجيب لنا سايت تدير يد المعراز ديال الدار. تنشكركم على هذه اللمه وانا هذه ذكريات اللي رضاتني ورضاتني الحنين والشوق ديال الحي ديالي اللي كبرت فيه. شكرا للجميع ونتمنى التوفيق للجميع. تنحييكم اسالي نقلب بيديكم وتنقول لكم هنيئا لكم انكم راكم غاديين في الطريق الصحيح. في الحقيقه الصراحه كمكناسيين اصيليين انا اليوم تنحييكم. انا فخوره انني اليوم موجوده بين الاخوان ديالي والاخوات ديالي. الاخوان اللي في الحقيقه الاسماء ديالهم ما تتخرجش الدار ديالنا منهم، اما تسمع المرافق اما تسمع المزوار واما تسمع. انا اليوم فخوره، واللي جعلني اني ندخل هو السؤال اللي غادي نطرح وعادي نتكلم عليه، هو كيفاش نحافظوا على هذا التراث، كيفاش يمكننا نحافظوا عليه. هذا هو المشكل. انا عجبني جميل اننا نسمعوا مثلا هاد الناس اللي كانوا تيهضروا وتيتكلموا على المعلمين ديالهم بواحد الشغف بواحد الطريقه بواحد الاحترام بواحد التقدير، يعني راه شيء جميل. ولكن كيفاش اننا نمرروا هذه الثقافه ونمرروا هذا التقدير وهذا الاحترام لهذه الاجيال اللي جايه؟ هذا هو السؤال. واليوم اللي جعلني ندخل هو السي هشام المزوار اللي عندي معاه واحد التاريخ في اطار اننا نحافظوا على التراث العيساوي. وفي الحقيقه كنت تنلح على السي هشام دائما اننا نقوموا دائما فرقه ديال عيساوه ديال الاطفال وبالطقوس وباللباس والله العظيم. وهذا هو اللي جعلني اليوم ندخل، هو كيفاش يمكننا نحافظوا على هذا التراث. هذا تراث فني اصيلي مكناسي، يعني ما خصوش يندثر وخصو يمر بواحد الطريقه اللي يكون فيها كما تنقولوا دابا واحد الاحترام واحد التقدير للمعلمين. هذا اللي والله العظيم انا اليوم شفت سي مزوار وشفت سي سعيد وكذلك السي مرابط، انا قواره المهم وخلق فيا واحد الحماس
ولكن راه اللي بررت انا واللي دوزت انا وهشام باش نحييو هذا التراث بين الاطفال، راه ما نقولكش راه هو راه شاهد، وكنا تنحيوه بجميع الطقوس ديالو، يعني مع الاطفال باللباس بديك الحنديره بالمبخرات، يعني بالطقوس كامله تنحيوه، وكانت تمر احسن فرقه عيساويه هي الفرقه ديالنا دائما ديال الاطفال. تنتمنى ان بحال اليوم بالحق تمنيت لكم كانوا حتى باش ما يكونوش اطفال، علاش ما يكونوش؟ يكونوا باش يعرفوا التاريخ ديال العيساوه، يعرفوا شنو هو التراث، هذا الفن هذا الاصيل ديال المكناس. كذلك في المهرجانات عندي وصيه الله يعطيكم الصحه، في المهرجانات تنفكروا ان يكونوا مهرجانات يكونوا فيهم غير الكبار. علاش يكونوا فيهم غير الكبار؟ علاش ما نديروش فرق ديال الدراري الصغار مثلا ديال الاطفال اللي نديروا ويطلعوا يطلعوا اجيال اخرى اللي غتعرف على هذا التراث، ماشي غادي يقول لك غادي تاخذوا بواحد الاحترام وتاخذوا واحد الطقوس ديالو الاصيليه وهذا. وتنحييكم جميع، وتنحيي السي هشام والمرافق تاعي، تنحيي الحضور الثاني، وشكرا السلام عليكم. بصفتي أستاذ بجامعة الإسماعيلية بمكناس، أنا سعيد بوجودي في هذه الندوة العلمية التي اختارت عنوانا لها الظاهرة العيساوية بين التنوع والاختلاف، وسيكون إن شاء الله يعني موضوع المداخلة والظاهرة العيساوية بين البعد الثقافي والبعد الروحي. وبالضبط سنشتغل حول الظاهرة العيساوية باعتبارها ظاهرة ثقافية ليست محلية فقط، بل هي أضحت كونية ولها امتدادات في مجموعة من الدول المجاورة والبعيدة أيضا. ثم أيضا سنشتغل على الطقوس العيساوية في إطار بعدها القدسي والثقافي، لأن الظاهرة العيساوية هي من بين الظواهر التي تمتلك في يعني بنيتها ما هو ثقافي وما هو قدسي، وبالتالي فجميع طقوسها سواء كان يعني طقوس الرقص العيساوي الصوفي، سواء طقوس الكلام والإنشاد الصوفي، كل ذلك يمزج بين ما هو ثقافي ما دام أنه داخل مجتمع مغربي وحضارة مغربية تمتد ل 12 قرنا. وبالتالي فالاشتغال على هذه الظاهرة في حقيقة الأمر هو اشتغال على الزخم التاريخي والزخم الثقافي للدولة المغربية.